الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله هاري بول علي عليه الصلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهب عليه الصلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهب أبى القلب إلا أن يكون متيما حلف غرام بالنبي محيما أبيت بليلة نصارا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما أساجل فيه الورق ليل وجيرتي نعم وجفني كالمذانب مغرما أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منظما محمد مفتاح الفتوحة سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما به نال كل الأنبياء منالهم به زينة الحضارات وقر وعظما رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومؤذما فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما فأعي جميع الرسل عي محمد فمنه إليه كل شأن معمما مواهب رب العرش طه محمد ورحمته أحوى الرحيم فأكرما بشير نظير مقصد وهو قاسم جواد كريم باسط الكف منئما مكفى أمين وهو في الرسل مجتبى حبيب إله العرش بدءا ومختما وأبيض يستسقى الغمام بوجهه به نار ليل الجهل إذ كان مظلما قلوب جميع الخلق أحيا بنوره وألسنهم أحيا فذكى وعلما ووالله لا تلفي لأحمد ثانيا فأحمد فرد جوهر لن يقسم ووالله لا تلفي لأحمد ثانيا أحمد فرد جوهر لن يقسم عليه صلاة الله ثم سلامه مع العالي والصحاب الكرام ذوي النما فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله ما غير ما وما فوقتي وساعتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قد سرت جيلما فمر مدركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحالا محرما كمن رام مسك البدر يوما بأصبع ومن رام عود الأمس يوما وعيوما كمن رام درك الوصف أيضا قد أكسوا ولكنهم قد غادروا مترجما فآسرت حب المصطفى دون غيره ولو أم كلثوم ولو كان مريما
فوالله ما في القلب حظ لغيره. فغير رسول الله ليس لتعلم. أشار إلى مذن فسلم سرمدا، وإذ رحم مسق الماء أمساق ملهما. وإن قريشا أيبوه وصغروا، وشق له ذا الجو بدرا معظما. وردت له شمس بعيد غروبها، وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما. وهادم عذابا برمية كفه، فيا عجبا من رميه حين هدما. هدى الله أقواما بنور خوارق، وبالسيف هدى البدر من كان أجرما. يفيد علوما فائضات ومغنما، يبيد جيوش للضلال عرمرما. فأما هداه الأرض كرها وطاعة، فقرب وأجم أرشد كل أمما. وحتى أتانا الدين والعلم والتقى، ولله شكر بالنبي محتما. وقد صار فينا المسلمون وعندنا أيمات علم الصالحون تكرما. وفينا رجال السابقون وعندنا لأقطاب ختم الحبه كنز المتلسما. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما. حرف الباء. بليت بحب المصطفى ختم أحمد، أبي الكون والأخلاق فرعا ومفتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران استياقي أحمد. ألقت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا. وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا. ولكنني جليت قبل سباقهم، وقد نلت تبريز القرون لأحمدا. ولله وعز العبد عز مليكه، فطوع يمين الكون عبدا مسودا. ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك، وهلي ما ترى عبد سودا. فهاجي وهج المسلمين أحلته، عليك فطبت نفسه حرا مسرمدا. زماني طلق الوجه غير مقدر، أروه وعبد داعما لن أكمدا. أغادي صبوحا عند أفضل مرسلين، ومن بالرسول الله لم يخش جلمدا. تولى رسول الله عمري فلم يذل، يساعدني داري فصرت ممجدا. وإن أتنا المصطفى عين كيمياء، فقد صار أذب الماء الملح تعودا. ولنا بعير كان سهبا وعين آت، نحيل بآم بره صار مذبدا. وأوتيك سلمان بشوق حبيبنا، ولا تتناهى لو ملات مجلدا. لأن الذي للأنبياء من خوارق، به نالها الأرسال خيرا محشدا. كذاك كرامة لآل ولاية، فمنه أنيل ما أنيل ليهمدا. أيا بر يا كفي بجاه نبينا، لترزق بيد الماء يروم وترشدا. لتكفي عنا وفنا دهر سيدي، جميعا شرور قد قليت وعيدا.
ومدى صفاتي من صفاتي كسرمدا وكمل لعرفاني وعلم وصددا وتبصرني والمنتمين لحزبنا مناهج حق الحق دهر مؤبدا وتادينا ناجى رشادي أيمتا لأهل التقى والفوز جندا مجندا صلاة وتسليم على ما سمعت به جميع الورى والساد والأهل أحمدا حرف الجيم جميع شؤون خلق من شأن فيلك فعيني وقلقالي وطرسي ولقلقي كلامي ونكسي قد هدمت لذكره بذكر رسول الله أعلو وأرتقي جليل جميل خلقه ذكر ربه بشير نذير مرب صدق مصدق خليل يمر ربي على هرضة السنا أقضي لبانات الفؤاد الممزق ألا ليت شيري كيف أهدي عنده فإن له عندي لأهدى موثق هلبت له بالذات إني أحبه ودادا سفيا فهو نهجي ومودقي فإنك مهراب الوجود ووجهها وإنك باب الوصل للمتحقق وإنك كتم الأنبياء فلا يرى نبي بعيد المصطفى قرم فيلقي مسيلمة كذابها ولا كونه شريكا له بالعمل ما بات مشدقي وربي يحق الحق يبطل ضده ولو ساء نور الحق أهل تزندقي فقد جد في تحقيق دا ووجوده ولكن ربي غالب كل فيلقي فهو زبد قد زهزه الله كيده وتبقى منافع الخلائق ترتقي وإن قريشا كذبوه وقاتلوا فما ذاك سيف الحق أهل تفسقي أباد جموعا كذبوه وحاربوا أباد علوم الخلق كل مصدق قلوه وآذوه نوتوا فلم يزل برفق ولين مرشدا كل مبكي فيا ربي فاسلك بصراط محمد ويا ربي فانصرني على كل مبرك ويا ربي حققني وبصر قلوبنا وسهبي وأحبابي وكل موفق بجاه نبي الحق ثم سهابه عليه صلاة دائما لم تفتقي حرف الدال دعاني يا من سلمى وليلى وقللا تذكر ربات الغدائر مسجلا لذكر الذي من ذكره تيب قبله على آدم إذ كان فرعا مؤصلا لذكر الذي لم يذكر الحق غيره مدى الدهر والأيام خير من رسلا لذكر الذي تعرف عادي حظة لدى ذكره والقلب صار مقتلا لذكر الذي طاب الجنان بنشره ومنه ضياء البدر بدرا مكملا فلولاه لا تلفي ليادا فإنه لبذرات هذا الكون إذ كان مرسلا ولولاه لا أرض حياة بلهزة فحيوا بغير المصطفى البدر عملا
ومن بصفات المصطفى على كله حياة وموتا نال عز مبجلا مآثر خير الخلق غير محصر فقل فيه ما قد شئت عبدا مفضلا فيا ربي فاجعلني لديه مقربا وصحبي وأحبابي ومن كان موصلا وتجعلنا للمتقين أئمة إلى أبد أبد سيبا مرسلا ولا ينصر الماردين وهدها وقوي يقين المكتفين ذوي العلا وأغني فكير المنتمين لحزبنا ونجي جميع المؤمنين من ابتلى تراقيهم يا رب بشكر دائما فإنك ملجا عاجزين مجللا يا ربي يا من جنده دار غالب ولو ضعفت أرضاؤهم يا مؤملا لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلم يخش من يلجا إليك توكلا صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا حرف الهاء هو المصطفى المختار خلق مرمري وكلي وجزئي فهو سري ومظهري إذا ضاء له البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرء ومنظر وأذكره عند الأغاني وإذ هلا مذاق فهو عمري مذاقي ومسكري وأذكره عند البلا ونكيره وأذكره في الغيبة مثل محضري وأذكره ولولا انتزاز في الجنان بنوره لما هن نحو الخلد كل مبصر وليت رسول الله كان مسائرا لبرهام نارا خالدا كل مسعر وليت يكسب طين إدلين فوقه وليتي كالصديق ليتي كجعفري وليتي أكون يوم تربة نعله وليتي أرى كل الأمين مبشري وليتي يوما كنت شربة مائه وحامل كاس للبشير المنور أؤلل نفسي بالوصال فالله يجود بوصل للرقيق المحرر صلاة على ياسين طاع محمد مع الآل والأصحاب غير مبتر حرف الواو وسقت برب جاء دلي باللطائف وبالمصطفى المختار عين المعارف شؤوني رفعت كلا لله سيدي وواصلة المحمود باب اللطائف لئن شط عني بالأمين مزاره فما شهده في القلب ليس بصارف حبيب إله العرش إذ من أحبه وأذكره يومي وأمسي وآلفي
حبيب خليل خاتم ومقدم كريم عظيم خلقه عند آرفي بشير نظير عاقب وثناؤه به جاءنا الفرقان بعد سهائفي هلفت يمينا إنه دهر مفرد فلا يتأتى أن يسنى بطارفي وإنا لكل الأنبياء خوارقا من المصطفى قد هازها كل خارفي وهم كلهم قر سرات أجلة ومع كابن عبد الله عند الدوائف فموسى وإبراهيم معنى الجمريم لهم رتبة والكل أمن لخائف ولكنما المختار أرفع منصبا ومنه منال الآك دمين غطارفي فمنه علوم الآ لمين فآدم به علمت أسماء قبل تعارفي فساد بذا أولاده وهو سيد لسر وجود الكون جم معارفي فأوصفه قدسي وهو قد سما على رتبة أرسالي فوق سقائفي فآياتهم آياته وهو قد سقى جيوشا بفيض من بنان لطائفي وسبات الأحجار في وسط كفه وآيا الذي قد مات رأس طوائفي مشدناه الأشجار والضب أفسهات كذا ظبية والضب إفسها عارفي وتعدى دعي المصطفى ليس نافعا فليس الشر القشر ما في سخائفي فيا رب فاجعلني له دار خادما وكف عني يا ربي قيد المعارف وتشفي بني وابعه وتنيله رشادا فلا يلفى عبيد ظهارف وأصل شؤون المنتمين لهبنا بدوا في بلا والأرض أم كل آكف ولا تشمت الأعداء يوما بواهد فأنت جميع القادر ذو المصارف صلاة وتسليم على ما سمعت به مع جبن أدنان رؤوس الغطارف وآل وأصحاب المدى كول موكن وسقيت برب جاء دلي باللطائف حرف الزاء زممت رقاب الشوق عنه المجمع به جمع الله المفاخر أجمع خرجت به من كل ضيق وشدة دخلت به سنان حسينا ممنعا نبي عظيم قادر مفتاح رحمة به سرت عين الجيش ليث مضرعا لساني ذكر المصطفى سيناله مديه الزكي عرفي دهر مشيعا سأخدمه في كل وقت وبرهة إلى الله شكرا من
شدا ومقاطعا لأني متى عظمت فكري ما جهه هلست من العصام أجمع أكتعا خلاصت من الإشراق والشق والونا إلى جنة الإرفان خرا مكنعا وترداد ذكر المصطفى دار راحتي وروحي وروحي سامئا ومسمئا ومدحو سوى هادي مكفى مظلة ومينوف كل المده فيه مجمعا فمن جوده دنيا واخرى وعلمه أمد كلام اللوح بعض الذي وعى ومن حسنه حر الجنان تزينت ومن نوره نور البدور تفرعا ومن أي نبي قبله فليس سوى المختار خفض رفعا فكم ذو البرايا راح وسر إلهه فلولاه لا تلفي عربة ما دعا أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي عليك صلاة الله والصحب أجمع حرف الحاء حياتي لخير خلق من ذهب حلقينا وما ذات أهل البطل إذ ظهر كل مينا كذلك أهل الخلق والبطل ضاحكون وأشكره في ميزي الغين والعينا فشوقي لعبد الله أحمد سيدي محمد المختار قد ذهب حرينا فدا عنك نقط الغين فالعين ظاهر فنقطك عين العين أبدى لك الغينا ولكن ذاك الشوق غير مزهزه وعينا دواء شوقي أجيرتي عينا وشوقي إلى ذاك الجناب دواعه حرام فلا نرجو شفاء ولا حزنا صلوت عن البغض الهسان ما تارى جمالك عبد الله حسنا على حسنا صلاة وتسليم عليه مسار مدا مع الآل والأصحاب قرنا على قرنا فأبغض مبعوث من الله سيدي محمد عبد الله من جوده الحسنى أبو البشر المبغال عدم تحته بأولاده قرا يلوذ به حينا وكل نبي قال نفسي وأمتي يقول رسول الله أكرم به عينا فبرهام عبد الله بالحق ولاعظ فلا يختشي نابا وكيدا ولا هينا أرى أنني عبد الملك حقيقة فلا حظ للأغيار في القلب لا شينا وذلك فضل الله حدثت شاكرا وفخرا بحق الله بسعودا ولا لبنا على أحمد والآل والصحب دائما صلاة وتسليم تنفي لنا غينا حرف الطاء ضويت طريق القوم بالمصطفى الكنزي وطه أميني فهو لي مفلد فوزي حماني عن الدهر المسيء وإنني على سنن الهادي الذي الله لا يخزي يهوز محب المصطفى ما يرومه ولا تتربص ريب دهري لذا كنزي
إله شكور واسع متفضل عزيز فلا يلفى سواه على عز متين غني وهو كافي عبيده على أعمال الدارين حوزا على حوزي يكل كلامي عند وصف إلهنا ففيه سواء مكسر وأبو رمزي كذلك أوصاف الأمين لأنه كأوصافه من دون فرق ولا ميز فمنه استجرت الدار هبا وخادما فلا نالني من مبقر البلشة البرضي ولا ضرني قدر القدور وقلبه بلا اتلاع دون رب ولا وكز نفى عني الاشرار ضاها وساق لي رجال التقى والرشد والعلم والفوز سلاه احبائي يلوه لمبصر بداها حبيب الله فوزا على فوزي عرفت بذكر المصطفى تيهم به فلي عزة بالمصطفى دون ما غمزي ولي سفي ملجئي وهو مركزي علي سفي دون عيب ولا لمز فحسبي إلهي والأمين فمن يكن بربي فمكف شر ذي لمز والحمز يا ربي فانصرني على كل مارد فيندى مذوميلي عن الحق والعز صلاة وتسليم على خير مرسل وعال وعصاب ذوي الفضل والحوز حرف الياء يممت رسول الله ذاها مقدسا عن النلد والأرضاد أصلا مؤسسا رسول وأصل الناس ماء وجندل فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا تطور في الأدوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كرما مقدسا وجاء بأمر الله يدعو مباشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا هدى الله أقواما كفوه عجلة وضلل قوما قد قلوه ودمسا ألا فاذكر سجيك ساني حبيبنا فقد أنفق الأموال أمار أنفسا وهروي إلى ذكر السراج ملازنا وذا أمر الفاروق من لن يوسوسا وسلف بذي النورين عثمان مادها فقد بدد الأموال في الله منفسا وهبي وزير البدر باب علومه علي أبل سبطين ليس المكنسا بجاه رسول الله وصاب جملة فنفس قروب نفس القرب ننفسا صلاة وتسليم عليه بقادره مع العالي والأصحاب ممن تقدسا حرف الكف كفاني همومي من كفى ظلمة لشركي وبدد أبدال البطالات والشكي كفاني جميع الهم صرت محررا بفك رسول الله قلبي من الشركي إذا هل جيش الهم بدد شمله بنور اليقين لا يريم فيا ملكي وأذكر بيتا قيل قبلي وإنه مقالي وحالي حال قضنك وضنك إذا كانت الأقدار من ملك الملك فصياني عندي ما يسر وما يبكي ألا يا رسول الله يا خير مرسلين
سموت عن الأكوان فرضا من الملك ويسمو بك المداه فوق قرونه ولو قصرت أماله قلة النسك رفعت إلى ضاح الأمين شكايتي ولم يلفظ شكوى إليه فلم يشكي فقد كان يشكي للجمال وإنه لأشكى غزالا قد شكى في فتلفتك وزعنوني قد أشكاه من بعد يوسف وآبائه ضرا من الفتك والهتك وحاصل هذا القول إنك رحمة من الله مولى الخلق في البر والفلك فلم يخش عبد الما بقيت ضياءه ولم يخش أهل الحق كيد ذوي الإفك وأشكر رب الألهم الأبد رشده فأصدر أتباعي بريء من الشرك وذلك فضل الله فالعبد عاجز على وصل حق أو مجانبة الشك صلاة وتسليم على بها أحمد وعال وعصاب صراط على بنك حرف الله لئن سادني عن قبض أحمد سربه فما سادني عن شوقه دهر فرسه وما سادني عن ذكره أضل عاذل فقد زادني تذكار طه موبخ لساني وقلبي دهر ذكر محمد ومن حاله حالي مدى الدهر يشمخ فإن قرين المرء حقا حبيبه ولو كان بعد بين ذين فيبصه وإن إله الخلق أدرج حبه على حب خير الخلق يا من يوبه كذا طاعة الهادي كطاعة ربه وتذكره تذكره وهو مسره فمن بايع المختار فهو مبيع لرب إله العرش ذلك أشمه كفاني وداد الختم داه محمد مودته عندي من السم عرسه ورتبة كل المادهين قصيرة عن إدراك ما عندي فسبقي يرسه فبيني وبين المادهين سرابه أؤور فما جيبت لمدحي سربه فشيري أوصاف الأمين وإنها أديمات كفو فهو أحمد يصرخ صلاة وتسليم على طه أحمد وعال وساب مثل طيب يضمه حرف الميم محمد عبد الله غير مشبه به بشر مر مظالك سفه فهو صفة شبهته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه محمد لم يعرف غير إلهه يضيق جميع الكون عن حمل كونه تعرف فيه الحق وهو منكر متلسم سر لا يريم بقدسه محمد شمس الحق فضا وشورة فهو العالم المعروف عين تنظه جمادات